تخيل أنك لا تولد في مدينة حديثة، لا مستشفى، لا شهادة ميلاد، لا اسم يسجل في نظام رسمي، بل تولد في صحراء مفتوحة في شبه الجزيرة العربية قبل أكثر من 14 قرناً، فيما يعرف تاريخياً بالعصر الجاهلي. هذه ليست قصة بطل، هذه حياتك أنت. الاستعداد النفسي لخوض التجربة من اللحظة الأولى وحتى الشيخوخة. لنبدأ من الصرخة الأولى، حيث السماء لا ترحم الضعفاء. ليلة باردة من ليالي المربعانية القاسية، حيث الصقيع يلف حبات الرمل ويجعلها كالزجاج. الرياح تعوي كذئاب جائعة، تضرب أوتاد الخيمة المصنوعة من وبر الإبل وشعر الماعز الأسود بقسوة، وكأنها تحاول اقتلاع هذا الكيان الصغير من جذوره قبل أن يبدأ. في الداخل لا توجد إضاءة سوى ذبالة زيت باهتة ترتعش مع كل نسمة ريح، أو وهج جمرات تحتضر في الموقد الذي يتوسط الخيمة، يفوح منها ريح الحطب المحترق الممزوج برائحة الجلد. أمك تلد على الأرض مباشرة، لا سرير طبيا ولا أغطية معقمة، تفترش النطع، قطعة كبيرة من الجلد المدبوغ. لا يوجد طبيب تخدير ولا ممرضات بملابس بيضاء، هناك فقط القابلة، تلك المرأة التي حفر الزمان أخاديده على وجهها بيديها الخشنتين اللتين شهدتا آلاف الولادات والوفيات، تمسح عرق أمك بخرقة صوفية خشنة وتهمس بتمائم قديمة، تارة تذكر فيها الآلهة وتارة تستعيذ بها من أم الصبيان والجن الذين يعتقدون أنهم يسكنون الفراغ. إن كنت ولدا، هنا يتغير إيقاع الوجود في اللحظة. بمجرد أن تعلن القابلة جنس المولود، تنطلق الزغاريد لتشق صمت الصحراء المطبق وتختلط بصوت الريح والرمال. يفتح والدك الخيمة بزهو لا يوصف، يرفع بصره نحو النجوم المتلألئة ويعلن اسمك بصوت جهوري يهز أركان الحي. ولد لنا فارس، ولد لنا ذائد عن الحمى. تنحر الذبائح فورا ويلطخ جبينك بدم العقيقة تفاؤلا بالقوة والمنعة. أنت الآن مشروع مقاتل، إضافة لقوة القبيلة، ودرع جديد سيحمل السيف يوما ما. أما إن كنت فتاة، فالصمت يكون أثقل من الجبال السوداء المحيطة. الوجوه التي كانت تنتظر المدد تتربد قليلا، ويخيم وجوم عابر، ليس لأنهم لا يحبون الأطفال، بل لأنك في نظرهم عبء مستقبلي في أرض لا تنبت إلا الشوك. الحسابات هنا معقدة، ممزوجة بالخوف من الفقر الشديد الذي قد يطرأ في سنوات القحط، أو الخوف الأكبر من العار في حال سبية القبيلة في غارة مفاجئة. في بعض البيئات القبلية الأكثر قسوة وانغلاقا، كان هذا الخوف يتجسد في أبشع صوره: الوأد. لحظات مريرة من التردد القاتل بين غريزة الأبوة الفطرية وبين أعراف القبيلة الصارمة التي لا ترحم الضعفاء. ليست قاعدة عامة، فالعرب كانوا يقدسون الأمومة ويحترمونهن، لكنها حقيقة تاريخية كانت تطل برأسها في سنوات الجدب الشديدة، حين يضيق الرزق حتى على الرجال. حياتك منذ اللحظة الأولى ليست حقا فرديا، وليست رحلة بحث عن الذات أو السعادة الشخصية، بل هي قرار قبلي بحت، وأنت مجرد لبنة في جدار كبير صلد يسمى النسب. إن نجوت من سنواتك الأولى وتجاوزت أمراض الطفولة الفتاكة التي لا علاج لها سوى الكي بالنار أو التداوي بأعشاب الصحراء المرة، فاعلم أن طفولتك لن تشبه أي شيء تعرفه اليوم. لا ألعاب بلاستيكية، لا قصص قبل النوم عن كائنات فضائية، ولا حدائق غناء تلعب فيها. طفولتك هي الرمل في كل مكان، في طعامك، في ثيابك البسيطة، وفي عينيك الصغيرتين. هي الحرارة التي تذيب الصخر في الظهيرة، والعطش الدائم الذي يسكن حلقك كأنه جمر. تستيقظ قبل شروق الشمس مع أول خيوط الفجر الصادق، حين يكون الهواء لا يزال يحمل مسحة من البرودة. لماذا؟ لأن حرارة الظهيرة لا تحتمل، وهي وقت القيلولة الإجبارية، حيث تسكن كل الكائنات الحية هربا من الموت احتراقا. أول ما تبحث عنه هو الماء، وهو أغلى ما تملكه عائلتك وأعز مفقود. قربة جلدية شانة معلقة في أبرد زاوية في الخيمة، يبرد ماؤها بفعل التبخر البطيء. كل رشفة تأخذها هي عملية حسابية معقدة، فالبئر قد يبعد مسيرة يوم كامل، والناقة التي تجلب الماء قد يقتلها العطش قبل أن تعود، أو قد يسبقكم إليها عدو. لا تنتظر مائدة حافلة بصنوف الطعام، قد يكون نصيبك بضع تمرات صلبة عجوة تكسر بالأسنان بصعوبة، أو قليل من لبن الإبل الحامض الذي يقوي العظام ويشبع البطون الجائعة. أو في حالة الجدب قد لا تجد شيئا سوى الهبيد،
وهو حب الحنظل الذي يطبخ لساعات للتخلص من مرارته القاتلة. تتعلم مبكرا أن الجوع ليس استثناء أو نظاما غذائيا عابرا، بل هو حالة متكررة، رفيق دائم ينمي فيك غريزة الصبر والجلد والتحمل. تتعلم المشي حافيا فوق أرض حارقة حتى تتجمد أخمص قدميك وتصبح كجلد البعير خشونة وقوة. تتعلم أن الماء أثمن من الذهب، وأن الكرم بالماء هو أسمى درجات النبل الإنساني في هذه الفيافي الموحشة. في هذه المرحلة يغرس فيك المبدأ الأول والأخير الذي سيحكم حياتك: القبيلة هي كل شيء. أنت لست فلان المستقل بذاته، أنت ابن فلان من بني فلان. اسمك مرتبط باسمها كظلك الذي لا يفارقك. كرامتك مستمدة حصريا من كرامتها، وهوانك من هوانها. تسمع الكبار في مجالسهم الليلية يتفاخرون بأسماء قبائل كبرى مثل قريش، سادة مكة، وحماة الحرم، أو بنو تميم أصحاب العدد والمدد، أو الأوس والخزرج في يثرب الخضراء. الانتماء هنا ليس خيارا سياسيا أو فكريا يمكنك تغييره، هو هويتك الوحيدة ودرعك الحصين ضد الضياع. وبدون قبيلة تحميك أنت مجرد صعلوك تائه في الفراغ، دمه هدر ومصيره الفناء المحتوم. انسى تماما الفصول الدراسية، السبورات، والكتب المطبوعة. مدرستك هي المدى المفتوح، وكتابك هو الطبيعة الخام. إن كنت محظوظا وولدت في مدينة تجارية نابضة مثل مكة، فتعليمك يبدأ في دار الندوة أو في أزقة الأسواق المزدحمة. تتعلم لغة الأرقام والحساب الذهني السريع لتخدم التجارة، وهي شريان الحياة الوحيد. القوافل تنطلق في رحلة الشتاء والصيف الشهيرتين، شمالا نحو بلاد الشام الباردة حيث القصور الرومانية، وجنوبا نحو اليمن السعيد المليء بالبخور والتوابل والذهب. التجارة هنا مدرسة قاسية لتعلم سيكولوجية البشر ومعادن الرجال. تتعلم كيف تساوم بذكاء دون أن تفقد وقارك، كيف تحفظ وجوه التجار من مختلف الأجناس والأعراق، الروم، الفرس، الأحباش، وكيف تقرأ نوايا الرجال من نظرات عيونهم المختبئة خلف اللثام قبل أن ينطقوا بكلمة واحدة. لا توجد عملة موحدة تحكم العالم. تتعامل بالدينار البيزنطي الذهبي والدرهم الساساني الفضي، لكنك تدرك يقينا أن الثقة والكلمة هما العملة الأهم والأبقى من أي معدن نفيس.